بسم الله الرحمن الرحيم. quatrième exercice. Donc شوفوا الشكل عطانا trois éléments, trois barres. Donc عندنا deux appuis هنا في nœud 1 nœud 2 appui double وعندنا nœud 3 اللي فيها la force P. Donc الأطوال هذه L les sections كامل عندهم une section A. Donc première question, calculer la matrice de rigidité globale. قبل ما نكالكلو لا ماتريس دو ريجيديتي جلوبال راح نشوفو ولا راح نحسبو لا تاي دو ماتريس دو ريجيديتي جلوبال. نعرفو بلا تاي دو ماتريس يقال نومبر دو نو فوا نومبر دو ديغري دو ليبرتي. دونك الحالة اللي عندنا دو ديغري دو ليبرتي، يعني نومبر دو نو 3 نو فوا دو ديغري دو ليبرتي يقال 6، يعني لا تاي دو ماتريس تاعي فيها سيلين إيسي كولون. نروحو l'élément, premier élément, élément 1. donc عنده من nœud الأول النœud الثاني. donc L1 égale à L، A1 égale à A. عندنا θ اللي هي زاوية الميلان égale à 0. donc مكانش ميلان بالنسبة للعنصر premier élément هذا. donc cos θ égale à 1 et sinus صفر يساوي صفر. دونك باش نحسبو لا ماتريس، نحنا على بالنا كنا في كيعود عندنا ماتريس كيعود عندنا إليمون كامل تاعنا أفقيا، يعني بزاوية أفقية، كنا نكتبو لا ماتريس بشكل A sur L 1 moins 1 moins 1. دونك الحالة هذه في حالة يعني الماتريس من شكل هذا دو لين اي دو كولون يكون فيها ديبلاسمون سيفون U فقط. دونك U1 U2 كيف بالنسبة للأعمدة U1 بالنسبة لكولون هذا U1 U2. دونك الحالة نتاعنا دو ديغري دو ليبرتي. دو ديغري دو ليبرتي يعني تحول لا ماتريس من الشكل A sur L فوا 1 0 moins 1 0 0 0 0 0 moins 1 0 1 0. علاه؟ لأن أصبحت عندي ديبلاسمون سيفون V1 V1 كملوا ماتريس 4 fois 4 ماتريس U2 et V2. دونك شاك نو عندها دو ديغري دو ليبرتي. بالنسبة هنا كيف E1 V1 هذه النو الأولى U1 V1 U2 V2. من ناحية أخرى دونك يعود عندنا ليمون تاعنا يعني فيه اورينتي، سواء معناتها يكون عمودي سواء مايل بزاوية من الزوايا، كما الحالة نتاعنا هنا مايل بزاوية 135 بالنسبة لإكس. نحسبو ال نتاعنا لا ماتريس دو ريجيديتي نتاعنا من الشكل نديرو دائما ك إيكال à P ترانسبوزي فوا لا ماتريس ك فوا لا ماتريس بي، حيث انه هاد لا ماتريس اللي هي ماتريس سموها بي ماتريس دو باساج تساوي لا ماتريس بي، مش لا ماتريس بي ترانسبوزي. بي هي من الشكل كوس سينوس 0 0 موان سينوس كوس 0 0 0 0 ونعاودو هذه اللي هي كوس سينوس موان سينوس كوس. دونك هذه لا ماتريس دو باساج. هذا علاه هنا درنا كوس 1 الكوس انتها كوس يقال 1 سينوس يقال 1. دونك في الحالة نتاعنا نقدروا نستنتجوها ديريكت، لأن حتى كي نضربوها في بي ترانسبوزي و بي رجعنا من الشكل هذا. دونك اختصارا للوقت راح ديريكت تستخرج لا ماتريس دو ريجيديتي بالنسبة للإيليمون الأول يقال A sur L فوا 1 0 moins 1 0. لا لين دوزيام كلها معدوم، ناقص صفر ناقص واحد عفوا وصفر وواحد صفر.
من بعد هذه راح نكتبوها في الجلوبال، يعني ك على بالنا باللي لا تاي دو ماتريس تاعنا 6، دونك سي ليني ايسي كولون، دونك K1 في الجلوبال est égal EA sur L fois 1 0، باعتبار أنه يروح منه الأولى أنه معناتها في دو نو 0 موان 1 0 2 0 كيف موان 1 0 1 0. دونك هذا هنا لي دو لين تاع في 1 في 1 في 2 في 2، دونك زيد كاملو 2 لين أخرين. دونك هذه الماتريس تاعي نحسب 1 2 3 4 5 6 على 6. دونك هذا بالنسبة للكا 1. الريجيديتي دي ماتريس ماتريس دو ريجيديتي بالنسبة لليليمون الأول. بالنسبة للدوزيام إليمون، دونك الدوزيام إليمون إليمون 2، دونك من نو بروميير نو التروازيام نو، دونك L2 إيكال L A1 A2 est égal à A. بالنسبة لتيتا إيكال A 90 درجة 90 degrés، دونك كوس تيتا إيكال à 0 سين تيتا إيكال à 1. دونك هنا تتبدل. دونك كيف الماتريس تكون من الشكل هذا، يعني لا ماتريس تاعنا تكون كيف لا ماتريس الأولى، بصح نضربوها في لا ماتريس بي ترانسبوزي وبعد نضربوها في البي، يعني نكتبو كا 2 إيكال أ بي ترانسبوزي فوا كا تاع ليمون 2 فوا لا ماتريس بي، دونك إيكال نخرجو أ سي إل عامل مشترك، دونك نحسبو لا ماتريس بي ترانسبوزي، دونك راح نكتب الماتريس بي هنا، دونك الكوس قلنا إيكال زيرو، يعني 0 1 موان 1 0 4 0 4 0، دونك 0 1 موان 1 0، نفس ما حطيت القيم نتاع الكوس والسين والقيم نتاعهم. دونك هذه بي ترانسبوزي العكس تاعها، يعني نقلب السطر عمود فقط. دونك نكتب بي ترانسبوزي، دونك بي ترانسبوزي إيكال 0 موان 1 0 0 1 0 0 0 1 0. دونك هذه بي ترانسبوزي فوا لا ماتريس كا راني خرجنا ال A منها سير L موان 1 0 4 0 موان 1 0 1 4 0، دونك فوا لا ماتريس بي. دونك نكتبو ولا فوا لا ماتريس هذه، خلاها هنا فوا لا ماتريس هذه. دونك هذه هي قيمة لا ماتريس ك إيكال. دونك راح نسرع الفيديو الحسابات، اللي حاب معناتها يرجع يبطأ في الفيديو فقط. فوا لا ماتريس هذه.
دونك هذه الماتريس دو ريجيديتي تاع العنصر نتاعنا نكتبوها في الجلوبال A sur L فوا. دونك هذه انتبهوا هنا، هذه النو الأولى وهذه النو تروازيام نو. دونك هذه بريمير نو، هذه تروازيام نو. يعني تكتب من الشكل، دونك نكتب نو الأولى، دونك دوزيام نو معندناش، دونك 4 0، ثم نكتب تروازيام نو. دونك كيف دوزيام نو معنديش، هذا كل صفر. كيف هنا تروازيام نو نكتب تروازيام نو، مننسوش زوج صفار هذا تاع دوزيام نو. دونك 0 0 موان 1 0 0 0 0. هذه لا ماتريس تاع ليليمون 2. نروحو لا ماتريس تاع ليليمون 3. دونك ليليمون 3، دونك عندي من 2 ل 3، دونك 2 3. ال انتبهوا هنا في ال 3، دونك انتبهوا نورمالمون من الاول رانا حسبناها ال 3 باش منغلطوش. دونك ال 3 دونك ايكال عندنا هذه ال وعندنا هذه ال، دونك الزاوية 45 درجة. دونك نحسبوها معناتها تبان انه راسين دو دو ال، بصح كيفاه نحسبوها راسين دو دو ال؟ نحسبوها انطلاقا من العلاقة نتاع الوتر المربع، يعني هالطول ال 3 مربع يساوي ال ان مربع زائد ال 2 مربع. دونك تحصل على انه الراسين دونك نفس الطول عندهم هذا، يعني ال 2 ال 3 كاري ايكال ا 2 ال 1، دونك كاري. دونك كي دير الراسين تصبح ال 3 ايكال راسين دو 2 ال. دونك 2 راسين راسين دو 2 ال. دونك بالنسبة للأ 3 إيكال أ، تيتا 3 إيكال كيما قلنا الزاوية راهي 135، يعني 90 زايد 45، 135 دوغري. دونك كوسينيس نحسب فقط. دونك كوسينيس إيكال موان راسين دو 2 سير 2، et sinus égale racine de 2 sur 2. بنفس الطريقة هنا نحسبو لا ماتريس دو باساج. دونك نحطو القيم نتاع لا ماتريس دو باساج ونديرو لا ماتريس دو باساج ترانسبوزي فوا الكا نتاعنا فوا لا ماتريس دو باساج. دونك كا جي 3 إيكال بي ترانسبوزي فوا كا 3 فوا بي. دونك راح دونك هنا ترانسبوزي نتاعها يعني
دونك هذه إيكال دونك هنا ننتبهو، هنا فقط ننتبهو، هنا قلنا راسين دو ال، راسين دو ال، راسين دو ال، راسين دو ال. دونك ننشر راسين دو ال هذه، ننشرها يعني مع هذه إيكال ان دوزيام، دونك إيكال ان سور راسين دو راسين دو فوا دو، يعني دو راسين دو بالطريقة هذه. دونك كملوا. عذرا هنا قص الفيديو ما فقتش بيه، دونك كان عندي السباس مش كافي. دونك نرجع هنا فقط، راني حسبت لا ماتريس هذه نتاع الريجيديتي هنا وحطيتها في الجلوبال. دونك في الريبير جلوبال عندي نو هو ليليمون هنا 3 نو دوزيام نو 3، يعني العناصر ولا المركبات تاع ليليمون 2 و 1 راهم معدومين، عفوا نو 1 معدومين. دونك بالطريقة هذه نحط لا ماتريس 3 فوا 4 هنا. دونك من بعد باش نجمع لا ماتريس لي ماتريس تاعي باش تحصل لا ماتريس بريجيديتي جلوبال. دونك درنا ك إيكال ك1 بلس ك2 بلس ك3. دونك وجمعنا في الجمع بطريقة سهلة، فقط نعرف بلي نو الأولى هنا فيها غير ليليمون 1 و 2. دونك باش ما نغلطش فقط، دونك نهز المركبات هذم ونجمعهم مع بعضها. دونك يبقى لي من الماتريس الأولى بعد أنا حطيتها من هنا، يبقى لي من الماتريس الأولى العنصر هذا، والماتريس الثانية يبقى لي العنصر هذا. دونك نكتب لا ماتريس كاتريام كيما راهي، تروازيام عفوا كيما راهي، نهز هذا نحطها في لا ماتريس، ولا هذا نحطه في لا ماتريس دو ريجيديتي جلوبال، ونزيد فقط العنصر ان هنا نزيده للطرف هذا، ونزيد ان الطرف. دونك بعد قال لي دوزيام كيستيون سي كالكولي لي فالور عفوا فيكتور دي ديبلاسمون نودو. دونك درنا اف ايكال ك فوا يو. دونك اف واش عندنا هنا؟ هنا عندنا ابوي دوبل، دونك عندنا رياكسيون سويفون اكس رياكسيون سويفون يكريك. دونك ار ان اكس سميناه ار يكريك. دونك نعرفو بلي النو الاولى هنا فيها يو ان وفيها في ان، يعني ان ديبلاسمون سويفون اكس ان ديبلاسمون سويفون يكريك، يعني رياكسيون سويفون اكس اي رياكسيون سويفون يكريك في حالة عندنا ان ابوي دوبل. دونك كيف ار دو اكس ار دو يكريك. وعندنا بالنسبة للنو تروازيام عندنا زيرو، كان حتى شارجمون بالنسبة لإكس، وعندنا موان بي اتجاه العكسي لإيكغيك. دونك بعد فوا لا ماتريس هذه ريجيديتي ان زيرو موان زان. دونك في لي ديبلاسمون هنا واش عندنا؟ في لي ديبلاسمون بالنسبة للنو الأولى عندنا يو ان اي في ان، يو دو في دو، يو تروا في تروا. دونك بالطريقة هذه باش نحسبو لي ديبلاسمون قلنا نروحو لي كونديسيون ليميت. لي كونديسيون ليميت تاعنا نعرف بلي عندي دو زابوي، في لي دو زابوي ما كانش ديبلاسمون، يعني ديبلاسمون سويفون اكس سويفون يكريك في لي زابوي ايكال زي. دونك في لي ديبلاسمون في النوع الاولى يو ان في ان ايكال في ان ايكال يو دو
في إيجال V2 إيجال 0. دونك يعني في طريقة الحساب نحو V1 V1 ونحو U2 U2. تبقى لا ماتريس نتاعي كيف الناحية الرابعة هذا. تبقى لا ماتريس نتاعي دونك نكتبوها لا ماتريس. تبقى لي 0 moins P égale 1 sur 2 racine 2 moins 1 sur 2 racine 2 moins 1 sur 2 racine 2 et 1 plus 1 sur 2 racine 2 fois les déplacements تاعي U3 V3. دونك بالطريقة هذه نقدر نحسب نخرج ال U3 V3. دونك باش نحسبها عدة طرق باش نحسبها. دونك نحسبو بطريقة يعني طريقة جملة معادلتين. درك عندنا 0 إيجال. دونك واش عندنا ما ننسوش أ سير إل. أ سير إل هنا. دونك عندنا U3 هنا مضروب في دونك أ سير إل 1 sur 2 racine 2 fois U3 moins 1 sur 2 racine 2 fois V3. Donc égal à 0. المعادلة الثانية هي EA sur L fois moins 1 2 racine 2 fois U3 plus 1 plus 1 sur 2 racine 2 fois V3 égal à moins pi. دونك نهز هذا من الطرف هذا نقدر نستغنى عليها. نقدر نضرب في ال نقسم على ياسر ال كيف هذا نقدر نستغنى عليهم. دونك من المعادلة هذه نخرجوا باللي U3 نتحصل على U3 moins V3 égale à 0. دونك U3 égale à V3. دونك الخدمة راهي بالمعادلة هذه. دونك نعوض U3 ولا V3 بقيمتها هنا فقط. معناتها نعوض تعود تصبح لي المعادلة كلها بدلالة V3 ولا كلها بدلالة U3. دونك نتحصلوا على moins 1 sur 2 racine 2 U3 plus U3 plus 1 sur 2 racine 2 U3 égal. دونك نهزو هذه من غادي فقط moins PL sur EA. دونك عندنا هذه تروح مع هذه تبقى لنا U3 égal égal à V3 égal moins PL sur EA. دونك vecteur de déplacement ندو نقدر نكتبوه. دونك في الجلوبال UGG égal U1 V1 U2 V2 U3 V3 égal à moins PL عفوا sur EA fois le vecteur 0 0 0. هذا قلنا معدومين. هنا عندنا moins 1 في قيمة U3 V3. دونك كتب هنا باش نروحو الفيكتور ديبلاسمون pour chaque élément élémentaire pour chaque élément pour élément. دونك لازم نفكروا بلي مش كيف التمرين السابق. يعني باش نروح الفيكتور ديبلاسمون لازم نشوف زاوية الميلان. دونك نسمو U1 بريم ولا U2 بريم مثلا إيجال. دونك عندنا ماتريس دو باساج كذلك كوس سينوس 0 0 0 0 كوس سينوس فوا لو فيكتور نتاعنا U2 V2. دونك تبقوا هنا. دونك هذا في صورة ما انه عفوا هنا هذا في صورة ما انه في ال VI نتاعنا إيجال 0. دونك في صورة ما عندنا ال V عفوا. دونك U1 بريم V1 بريم U2 بريم V2 بريم
إيجال تبقى لا ماتريس دو باساج اللي طبقناها الأولى اللي هي لا ماتريس دو باساج اللي هي هذه نضربها في لا ماتريس دو باساج. دونك لا ماتريس دو باساج نتاعنا اللي هي كوس سينيس موا سينيس كوس 4 0 كيف هنا 4 0 كوس سينيس موا سينيس كوس مضروبة في لا فيكتور U1 V1 U2 V2 باش تحصلوا على قيمة قيمة لو ديبلاسمون في الفيكتور دو ديبلاسمون إليمونتير. دونك بالنسبة لو ديبلاسمون قلنا دونك في الحالة نتاعنا هنا كيما قلنا لو فيكتور هنا ديبلاسمون في ليليمون بار نعرفو بليليمون بار يعني يخدم في التراكسيون والا الكومبريسيون. دونك التراكسيون الكومبريسيون يعني الحالة اللي قلناها انه الفي نتاعنا يقال زيرو. دونك واش نديرو نروحو لو فيكتور نتاعنا اللي هو الفيكتور ان في اللوكال قلنا إيجال على ماتريس دو باساج بي ان فوا لو فيكتور ان في الجلوبال. دونك واش نديرو نروحو لا ماتريس هذه لا ماتريس دو باساج ونحي لا دوزيام لين ونحي من هنا دوزيام كاتريام لين. دونك نحي الفي. دونك واش تصبح لا ماتريس نتاعي تصبح من الشكل كوسين 2 0 0 0 كوسين. دونك بالطريقة هذه فوا لو فيكتور ديبلاسمون نتاعي اللي هو دونك الحالة نتاعي عندي 4 0 هنا لأنه النولون راهي هنا 4 0 فوا بي ال سور او ا. دونك إيكال كوا كنعوض القيم نتاع الكوس بالسين. هنا الكوس ليليمون الأول راهو الزاوية 0 يعني الكوس تاعي إيكال 1 يعني 1 وسينيس إيكال 0 2 0 0 0 1 0. دونك فوا 1 2 3 4 إيكال هذا صفار يعني لو فيكتور نتاعنا اللي هو U1 UL عفوا U1L إيكال هنا منسوش بي ال سور او إيكال دونك سطر عمود يعطينا قيمة وسطر عمود يعطينا قيمة يعني نلقو قيمتين بي ال سور او. دونك هذا ليليمون الأول. بالنسبة للدوزيام إليمون ال إيكال لا ماتريس دو باساج نتاعها دونك حسبناها بيلا راهي موجودة هنا. نحي منها السطر الثاني هنا والسطر الرابع. دونك حاصل على 0 1 0 1 0 0 0 دونك 0 1 نحو دونك نهزو هذا ونهزو هذا. دونك فوا نروحو لهنا نهز دونك شوفو ليليمون دوزيام راهو من الأولى لو تروا. دونك من الأولى 2 صفار troisième nœud moins 1 moins 1 donc moins 1 fois PL sur EA. دونك باش نتحصلو على هنا السطر هذا في العمود يعطينا 0 السطر هذا يعطينا moins 1 fois PL sur EA. دونك élément déplacement élément pour l'élément 3 إيكال درك تشوفو لا ماتريس دو باساج هاي ليك. دونك نحو هذا وهذا دونك يبقالنا موان راسين 2 سور 2 دونك نضربوها في راسين 2 هنا تصبح 2 سور 2 راسين 2 نختصر 2 مع 2 تصبح موان 1 سور 2 سور 2 راسين 2 موان 1 سور راسين 2 1 سور راسين 2 2 0 2 0 و كيف تعاود نفس القيم moins 1 sur racine 2 1 sur racine de 2. donc هنا fois le vecteur déplacement global اللي هو 2 0 moins 1 moins 1 2 0 moins 1 moins 1 fois PL sur EA. donc هنا U تطوى في اللوكال يقال كوا. donc بالنسبة لهذا يروح 0 بالنسبة لهذا موان عندنا موان في الموان عطينا بلوس و بلوس في الموان
يعطينا موان، دونك 0 بي ال سير او ا. دونك هذا بالنسبة لي فيكتور دو ديبلاسمون بور شاك إليمون. نروحو للرياكسيون دابو. دونك بالنسبة للرياكسيون نعاودو نحسبوها من هنا. دونك بالنسبة للرياكسيون نروحو نطبقو ديريكت نحسبو في المعادلة هذه. دونك عندنا نشوفو R1 X دونك إيكال EA sur R. دونك عندنا E1 إيكال 0. كنشوفو هنا E1 نتاعنا إيكال 0 دونك تروح 0. كيف موا هنا ضرب لنا في ال E2 دونك E2 يقول 0 دونك Rx فوا 0 إيكال 0. دونك بالنسبة ل R1 Y نروحو R1 Y إيكال كوا إيكال EA sur L فوا دونك هذا يتضرب في الفي 1 يعني 0. نروحو أخيرا موان 1 مضروبة يعني موان في 3 دونك إيكال كوا إيكال EA sur L فوا في 3 اللي هو رانا حسبناه الفي 3. دونك راهو هنا 3 إيكال موان بي ال سير او ا. دونك 3 فوا موان بي ال سير او ا. دونك او ا تروح مع او ا، ال تروح مع ال، تبقى لنا ار ان ايكغيك إيكال ا موان بي. دونك عندنا هنا ار ان اكس إيكال ا 0. بالنسبة ل ار دو اكس إيكال كوا إيكال او ا سير ال فوا شوفو هنا واش عندنا غير هذا مزوز مضروبين في هذا. دونك عندنا موان 1 سير 2 راسين 2 فوا U 3 plus 1 sur 2 racine 2 fois V3 دونك إيكال. دونك نعرف اللي U3 إيكال V3 دونك اختصروا بعضهم. دونك R2X إيكال à 0. دونك R2Y إيكال أكوا إيكال à EA sur L. دونك راني 2Y يعني 3 الكاتريام 1 2 3 الكاتريام. دونك كيف هنا راهم مقلوب الإشارة نتاعهم يعني فوا 0 إيكال 0. دونك R2Y إيكال 0. نروحو دونك هذه دونك عندنا غير بالنسبة ل R هذه إيكال 0. دونك هنا موان في 3 فوا A. دونك عندها موان. دونك بالنسبة للطرف هذه مضروب في الموان يعني بلوس بي. دونك R1 Y إيكال بي. ديفورماسيون pour chaque élément. تفكروا بلي ديفورماسيون إيكال بي مثلا élément 1 B fois le vecteur local de déplacement. دونك عندنا البي ما يتبدلش 1 sur L fois بالنسبة للديبلاسمون لوكال في البريمير إليمون. دونك بالنسبة للفيكتور بريمير إليمون راهو هنا. دونك وعندنا فوا بي ال سير ا. هذا بور البريمير إليمون. دونك بالنسبة لإبسيلون ان إيكال 0. دونك بالنسبة لإبسيلون 2 إيكال ا بي 2 فوا ال لوكال 2 إيكال نفس الطريقة ال فوا 1 سير ال فوا 0 موان 1 بي ال سير ا. دونك او 2 إيكال دونك هذه
تروح زيرو، هذه تصير ال، يعني صافي موان موان بي، راحت ال مع ال، موان بي سير او ا. دونك هذا دوزيام إليمون، هذا بروميير إليمون. دونك بالنسبة تروازيام إليمون، بي تروا فوا أو، هنا أو تروا لوكال إيكال موان ان سير ال، ان سير ال فوا عندنا تروازيام إليمون كيف كيف دو زيرو. دونك في ال سير او ا، دونك إبسيلون تروا إيكال ا زيرو. دونك بالنسبة لي كونترانت، عندنا الكونترانت بروميير كونترانت بالنسبة بما أنه الإبسيلون إيكال زيرو، دونك إيكال زيرو إيكال سيغما دو إيكال زيرو، عفوا سيغما دو هي مخالفة للصفر، دونك إيكال أو فوا إبسيلون إيكال، دونك تروح أو مع أو، دونك تبقى موان بي سير أ. دونك هذا بالنسبة سيغما دو إيكال موان بي سير أ. دونك بالنسبة لسيغما تروا إيكال أو إبسيلون كيف كيف، إبسيلون إيكال تروا إيكال زيرو، دونك إيكال زيرو، دونك سيغما تروا إيكال زيرو. درك هنا إذا جينا نحلو النتائج ولا راح نقيمو النتائج اللي وجدناها بالنسبة لي ديفورماسيون و لي كونترانت. بالنسبة للتمرين كيما نشوفو هنا عندنا في ليليمون هذا، ليليمون دوزيام إليمون، يتعرض القوة ب عمودية. دونك وش يحصل في ليليمون؟ يحصل بطبيعة الحال هنا عندنا رياكسيون بالنسبة لغريك، يحصل ليليمون هذا ان كومبريسيون. دونك معناتها لا كونترانت ان كونترانت دو كومبريسيون. دونك هنا ليليمون هذا يحصل فيه راكورسيسمون، يعني راكورسيسمون بالناقص عكس اتجاه إيكغيك، مقداره موان بي سي ا. كيف كيف بالنسبة لا كونترانت، لا كونترانت نتحصل عليها هي تمثل لا فورس على المساحة، ونعرفو نحن إذا كانت اتجاه القوة في الاتجاه الموجب نقولو تراكسيون، إذا كانت في الاتجاه السالب يسرى تراكسيون. نسينا واحدة الجزئية فقط، هي حساب لو فيكتور دو فورس لوكال. لو فيكتور دو فورس بور شاك إليمون، يعني نشوفو بور شاك إليمون شحال لا فورس مطبق عليه. دونك مش لا فورس معناتها لا فورس لوكاليزي في لي بعد في ليليمون، شغل نفصل ليليمون ونشوف لا فورس مطبق عليه. دونك واش ندير بور كالكيلي فيكتور هذا؟ عندنا القاعدة تقول بلي le vecteur de force localisé pour l'élément 1 مثلا égal à K localisé pour l'élément 1 fois U. U كيف كيف le repère local. Donc égal à quoi? Donc عندنا EA sur L بالنسبة ل K la matrice de rigidité. Le vecteur K هذا local pour l'élément معناتها l'élément bar 1 moins 1 moins 1 fois le vecteur U. كنشوفو le vecteur U déplacement بالنسبة للإيليمون الأول شحال لقيناه؟ لقيناه 0 0 بي ال سير او ا. دونك إذا حسبنا مركبات لو فيكتور لوكاليزي دو ليليمون ا نلقاه بالشكل 0 0، يعني فيكتور فيه مركبتين 0 0. دونك هذا ليليمون الأول هو مش متعرض للقوة. دونك بالنسبة للإليمون الثاني دوزيام إليمون، لو فيكتور دو فورس دو ليليمون 2 إيكال كيف كيف ك ال ك 1 في اللوكال فوا le vecteur de déplacement localisé. Donc EA sur L fois 1 moins 1 moins 1 1 fois اللي هو الفيكتور الوحيد اللي لقيناه 0 moins 1 في L sur EA. donc égal إذا نشرنا واش نلقو؟ نلقو بالنسبة للعمود الأول هنا عندنا 1 fois 1 0 moins 1، donc نلقو 1 et
نلقو موان زان فوا بي ال سير او ا. كيف ما ننسوش هنا ننشرو الاو ا تروح مع الاو ا، ال تروح مع ال، يعني تبقى في الأخير اف. إذا حبينا هنا نكتبوها بي ال سير او ا، او ا سير ال. دونك تبقى في الأخير لو فيكتور اف بالنسبة لوكاليزي دو ليليمون ان est égal à بي موان بي. دونك وهذا كنشوفو ليليمون الثاني هنا دوزيام إليمون عنده في النو في النو البريمير نو هنا عنده موان بي، وعنده هنا بي اللي هي تمثل رد الفعل، وفي النو تروا عنده ناقص بي اللي هي قيمة لا فورس. دونك بالنسبة للفيكتور دو لا فورس لوكال دو ليليمون تروا est égal à EA sur L fois 1 moins 1 moins 1 fois le vecteur 0 0 PL sur EA. كيف كيف نفس القيمة تاع le vecteur de déplacement 2 égale à vecteur 0 vecteur nul. دونك ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا الاكزرسيس. اشكركم على حسن المتابعة، والى لقاء جديد باذن الله.